بس انا فكري غير شوي. شنو فكرك؟ يعني انا ممكن قبل ما اعرف امين، ممكن يعني انه شايله من بالي اصلا ما في بالي ان فكرة ان انا اخذ غير كويتي. بس لما انا شفت امين، لما انا عرفت هو شنو، عرفت شلون يوقف، يعني كل المواقف واقف معاي، شلون يعني احنا مرينا بوايد ترى ظروف وايد، يعني احنا مو بسهولة ترى.